الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. عدد من الكبسة لكبسة أستحق. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. الحمد لله. لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الأمور حتى جاء الحق وظهر أمر الله وهم كارهون. الحمد لله. وفيكم سماعون لهم والله عليم بالظالمين. الحمد لله. قال صلى الله عليه وسلم: تعرض الفتن على القلوب عرض الحصير عودا عودا، فأي قلب أشربها نكتت فيه نكتة سوداء، وأي قلب أنكرها نكتت فيه نكتة بيضاء، حتى يصير القلب أبيض مثل الصفا، لا تضره فتنة ما دامت السماوات والأرض. يا رب، لقد شكا إليك يعقوب فخلصته من حزنه، ورددت عليه بصره وجمعت بينه وبين ولده. نشكو إليك حزن أهلنا في غزة، أن تبدل حزنهم فرحا وخوفهم أمنا. يا رب، لقد ناداك نوح من قبل فنجيته من كربه. ندعوك إله النجاة للمستضعفين بغزة مما هم فيه من الجرح والألم والكرب. إلهي، لقد ناداك يونس فنجيته من غمه. يا رب، فرج الغم والهم عن أطفالنا ونسائنا في غزة. يا رب، لقد علمت ما نزل بإبراهيم فأنقذته من نار عدوه. إلهي، آوي أهلنا في غزة، اللهم أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. إلهي، عبيدك ببابك واقفون، وأهل بيت المقدس على أعتابك يتضرعون، والمستضعفون إلى جنابك راغبون. نتوسل إليك أن ترحمنا رحمة تليق بكرمك يا أرحم الراحمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شرح صدور أوليائه للحق والهدى، وطبع على قلوب أقوام فلا تعي الحق أبدا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن سيدنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم، طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها. يا رب، صل على المختار من مضر والأنبياء وجميع الرسل ما ذكروا، وصل ربي على الهادي وعترته وصحبه من لطي الدين قد نشروا. أعلن صلى الله عليه وسلم وجهته إلى تبوك،
لوقف تمادي الروم، قاصدا بذلك بيت المقدس تمهيدا لتثبيت إسلاميته. وعند إعلانه صلى الله عليه وسلم عن الوجهة بدأ الامتحان والافتتان والاختبار. وعلى ممر التاريخ كلما ذكرت أرض الإسراء والمعراج ظهر الافتتان والتمحيص. لقد وافقه صلى الله عليه وسلم 30,000 من الصحابة مسيرة شهر. وأما الذين فتنوا من المنافقين والمثبطين بدأوا بالأعذار والاعتذار، فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. فتنة الخروج مع النبي صلى الله عليه وسلم في حرارة الصحراء ومشقة المسير، ترك الأموال والديار، افتتنوا وسقطوا بالامتحان، ومنهم من يقول ائذن لي ولا تفتني، ألا في الفتنة سقطوا. ففتنة الشهوات والمال والملذات هي سلاح الغرب للإغواء والتضليل، ألا في الفتنة سقطوا. أما صاحب المبادئ وصاحب الرسالة فلا تغريه الفتن المالية، ولا تغريه الشهوات ولا الأهواء، ولا تغريه المناصب والمراتب والنياشين. خذ يا سراقة 100 من الإبل وهات خبرا عن محمد وصاحبه. فثبت الرجل وشرح الله صدره للإيمان، ومنعته نخوته من الوشاية عن محمد وسواري كسرى هديته. وأما من وشى بأمة محمد وخذلها ففي أي درك من النار مقره. إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار. قال ابن تيمية رحمه الله: إذا وقعت الفتن عجز العقلاء فيها عن دفع السفهاء، ولم يسلم من التلوث بها إلا من عصمه الله. فاتقوا الله عباد الله واحذروا الوقوع بالفتن. قال حذيفة بن اليمان رضي الله عنه: إياكم والفتن، لا يشخص إليها أحد، فوالله ما شخص فيها أحد إلا نسفته كما ينسف السيل الرمل. وقال صلى الله عليه وسلم: ستكون فتنة صماء بكماء عمياء، اللسان فيها كوقوع السيف، فالنجاة منها الثبات على الحق. لقد سار صلى الله عليه وسلم إلى تبوك في شح من الزاد والراحلة، وبلغ بهم الجوع والعطش مبلغا شديدا دون تنازل عن المبادئ والعقيدة، فقذف الله الرعب في قلوب أعدائهم. وقال صلى الله عليه وسلم: أعطيت 5 لم يعطهن أحد من قبلي، ونصرت بالرعب مسيرة شهر. ومكث صلى الله عليه وسلم هناك 15 يوما مقيما متاخما لحدود الشام، وهادنه كل من حوله من القبائل. وبعد انقضاء الكرب ونصر الله محمدا وصحبه بالرعب دون قتال، بدأت رحلة الرجوع إلى المدينة. أين المتخاذلون؟ شيمة المنبطحين ويحلفون بالله إنهم لمنكم وما هم منكم ولكنهم قوم يفرقون. يحلفون بالله إنهم معكم ويتألمون لألمكم ويخونون صفكم، ولكنهم قوم يكذبون. تلك علامتهم، وإن أعطوا من اللسان حلاوة يروغون بدمائكم كما يروغ الثعلب. ألا إنهم في فتنة المال سقطوا، ففي الفتن استفاضة المال. يا أبا ذر، كيف أنت وجوائح تصيب الناس؟ قلت: الله ورسوله أعلم. فقال له صلى الله عليه وسلم: عليك بالعفة. ولقد سقط كثير من الناس بإغراء المال في الأحداث الأخيرة. ألا وإن كثيرا من الناس في فتنة المال سقطوا. ألا إن كثيرا في فتنة المناصب سقطوا. ألا إن كثيرا من الناس في فتنة الجاه والسلطان سقطوا. ومن صفات الصامتين المتثاقلين: إن تصبك حسنة تسؤهم، وإن تصبك مصيبة يقولوا قد أخذنا أمرنا من قبل، ويتولون وهم فرحون. شيمتهم الفرح لمصاب المؤمنين،
فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. لقد تخاذلوا وظهرت نواياهم، فلا ينفع التلوين بالكلمات والتضليل في وسائل الإعلام، ففي زمن الفتن للمؤمن موقف واضح جلي، إما ركب الإيمان وأهله وإما ركب الكفر ومن التف لفيفه، ألا في الفتنة سقطوا. وأما السماعون ناقل الأخبار المزيفة للتخويف والتثبيط ودعايات الإحباط فلا تأثير لهم فاحذروهم. فمن الفتن فتنة الفهم الفاسد، وفتنة الخبر الكاذب، وفتنة المقصد والنوايا الفاسدة، فتن موجعة وعواقبها مزرية لأهل الأهواء، فصاحب الهوى قد فتنه هواه، وصاحب الدنيا أعمته دنياه، ومصالحه وأغواه الشيطان، ألا في الفتنة سقطوا. فكل قلب أشرب الفتنة واستجاب لها وخالطها استقرت في قلبه نكتة فيه نكتة سوداء، ونكتت فيه نكتة سوداء. وأي قلب أنكر الفتن ولم يستجب لها زاده الله ثباتا، وأي ثبات كثبات أهل الرباط. لا تزال طائفة من أمتي على الحق ظاهرين إلى يوم القيامة. فلا مهرب من الفتن إلا باللجوء إلى الله تعالى. تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة. وقال صلى الله عليه وسلم: بادروا بالأعمال، الأعمال الصالحة، وعلى رأسها الاعتصام بالكتاب والسنة. ومن الأعمال الصالحة الجليلة الرباط وشد الرحال إلى المسجد الأقصى المبارك قبل احتدام الفتن. وتجدر الإشارة أن كل تضييق على المسجد الأقصى المبارك والوافدين إليه، والتضييق على الأئمة والخطباء والعاملين والإداريين يثير التوتر والاحتقان، وعلى العقلاء أن يكبحوا جماح كل مستهتر بقدسية المسجد الأقصى. أيها المسلمون، بادروا بالأعمال. فتنا كقطع الليل المظلم، يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا، أو يمسي مؤمنا ويصبح كافرا، يبيع دينه بعرض من الدنيا. والإخلاص بالأعمال منجاة من الفتن، كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء، إنه من عبادنا المخلصين. لقد رسم صلى الله عليه وسلم السياسة العامة للتعامل مع المشركين في الجزيرة العربية بعد رجوعه من تبوك في العام 9 الهجري. وقال صلى الله عليه وسلم موصيا أمته في حجة الوداع: إن دماءكم وأموالكم وأعراضكم عليكم حرام كحرمة يومكم هذا في شهركم هذا في بلدكم هذا. ألا أيها المسلمون، إن تخاذلكم عن معونة إخوانكم المستضعفين حرام عليكم. ألا أيها المسلمون حكاما ومحكومين، إن تخاذلكم عن المستضعفين والمشردين في غزة حرام عليكم كحرمة بيت الله المحرم في الشهر المحرم في البلد المحرم. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن، نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، ونسألك أن تغفر لنا وترحمنا، وإذا أردت بقوم فتنة فتوفنا إليك غير خزايا ولا مفتونين. قال صلى الله عليه وسلم: إن السعيد لمن جنب الفتن، إن السعيد لمن جنب الفتن، ولمن ابتلي فصبر، فصبر جميل، والله المستعان على ما تصفون. وادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جابر القلب الكثير
وميسر كل عسير ومجيب نداء المستجير. وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ذو القدر العظيم والخلق العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم صلاة دائمة بدوام الله العظيم، صلاة بقدر عظمة ذات الله العظيم. الفرصة الذهبية التي واكبت الفتن زمن النبوة أن الوحي لا زال بين ظهرانيهم، فقد تخلف عن المسلمين قوم أصابهم الندم ولجأوا إلى الله فقبل توبتهم وأنزل فيهم قرآنا بقبول توبتهم. ولكن من كانت ذمته مشغولة بدماء إخوانه المؤمنين اليوم وخان أمته ووطنه وأهله فسوف تلفظه أمته وحسابه عند الله. اللهم إن أهلنا وأطفالنا بين يدي حكمك وعدلك وأنت أحكم الحاكمين. ألا وإن الله يصيب الأمة بالفتن والمصائب بقدر ما أحدثوا من الذنوب، ولا ذنب أكبر من ترك حكم الله في الأرض. فكيف بحال الأمة اليوم بعد قرن من الزمان قد أصابها الهوان وهي معطلة لحكم الله في الأرض؟ قال صلى الله عليه وسلم: حد يعمل به في الأرض خير لأهل الأرض من أن يمطروا 40 صباحا. فأعلى مقاصد الشريعة الإسلامية حفظ الدين وحماية بيضة المسلمين. اللهم ردنا إليك ردا جميلا، اللهم اجمع كلمة المسلمين، اللهم وحد صفهم، اللهم اجعل لنا وللمسلمين من كل هم فرجا ومن كل عسر يسرا ومن كل بلاء عافية. اللهم كن مع أهلنا في غزة وفلسطين، اللهم كن لهم عونا وظهيرا وسندا ومجيرا. اللهم إنا نعوذ بك من مضلات الفتن. اللهم ارحم شهداءنا وشاف جرحانا وداو مرضانا. اللهم آوي المشردين يا رب العالمين. اللهم أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. اللهم احمِ المسجد الأقصى من كيد الكائدين ومن اعتداء المعتدين ومن تدنيس الكفر والكافرين، واجعله عامرا بالإسلام والمسلمين. اللهم أطلق سراح أسرانا وارفع البلاء عن المسجونين وأعدهم إلينا سالمين. اللهم اجز عنا سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم خير الجزاء، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين. اللهم اجز عنا مشايخنا وعلماءنا ووالدينا خير الجزاء. اللهم يا من جعلت الصلاة على النبي من القربات، نتقرب إليك بكل صلاة صليت عليه من أول النشأة إلى ما لا نهاية للكمالات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. استقيموا للصلاة يرحمنا ويرحمكم الله. الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إن بطش ربك لشديد. إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب.
والله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.